السلام عليكم. في مفاجأة من العيار الثقيل، خرجت الولايات المتحدة الأمريكية أمام العالم لتعلن عن تحالف عسكري استراتيجي جديد. أتى الإعلان عن المعاهدة الأمنية الجديدة المسماة أوكس خلال قمة افتراضية استضافها الرئيس الأمريكي جو بايدن، شارك فيها كل من رئيسي الوزراء البريطاني بوريس جونسون والأسترالي سكوت موريسون. طيب، لماذا هذا الاتفاق يعتبر مفاجأة من العيار الثقيل؟ وما حاجة الولايات المتحدة إلى إقامة حلف جديد في حين أنها عضو في حلف الناتو؟ ما أهمية هذا الحلف في الخريطة السياسية في العالم؟ وما علاقة منطقتنا بهذا التحالف؟ وهل له تأثير حقيقي عليها؟ ولماذا انهالت ردود الأفعال الأوروبية ومن بقية أنحاء العالم على هذا التحالف؟ أحاول الإجابة على هذه الأسئلة الصعبة، فأرجو أن تكملوا الحلقة للنهاية. البيان المنشور من قبل الحكومة البريطانية جاء فيه قادة المملكة المتحدة والولايات المتحدة وأستراليا اتفقوا على إطلاق شراكة دفاعية وأمنية تاريخية، وأن هذه الشراكة ستحمي وتدافع عن مصالحنا المشتركة في المحيطين الهندي والهادي. ويحمل هذا التحالف بين الدول الثلاثة اسم تحالف أوكس كما قلنا، وقالت إنها ستعمل على تعزيز تطوير القدرات المشتركة ومشاركة التكنولوجيا، ما يضمن حماية موظفينا من أي أذى وتعزيز أهدافنا المشتركة. بحسب البيان، يعكس التحالف المستوى الفريد من الثقة والتعاون بين البلدان الثلاثة التي تشارك بالفعل معلومات استخباراتية واسعة من خلال تحالف العيون الخمس، في إشارة إلى التحالف الاستخباراتي بين دول الولايات المتحدة والمملكة المتحدة وكندا واستراليا ونيوزيلندا. على الرغم أن البيان لم يذكر الصين نهائياً، إلا أن وسائل الإعلام البريطانية والأمريكية لم تترك لنا مجالاً للتخمين عن الهدف الحقيقي لهذا الحلف، وأعلنت مباشرة عن الاتفاقية أنها اتفاقية أمنية بين الدول الثلاثة لمواجهة بكين. الصين وصلتها الرسالة واضحة وانتقدت الاتفاقية مباشرة ووصفتها بأنها غير مسؤولة. وبرأي الصين، هذا التحالف يخاطر بإلحاق أضرار جسيمة بالسلام الإقليمي وتكثيف سباق التسلح. برأي الصين أيضاً، هذا الاتفاق يضر بمصالح الدول المتحالفة. الرد الصيني مبرر وطبيعي، فالهدف الأساسي لهذا الحلف هو مواجهتها، لكن ردود الفعل الفرنسية كانت أشد بكثير من الرد الصيني. يعني باريس تقول: أنتوا تتركوني وتروحوا أستراليا؟ طيب، على الأقل خذوني معكم. قالت الخارجية الفرنسية إن الخيار الأمريكي الذي يؤدي إلى إقصاء حليف وشريك أوروبي مثل فرنسا من شراكة مع أستراليا في وقت نواجه فيه تحديات غير مسبوقة في منطقة المحيطين الهندي والهادي يشير إلى عدم ثبات لا يمكن لفرنسا إلا أن ترصده وتأسف له. واعتبرت الوزارة أن القرار المؤسف الذي أعلن عنه يؤكد فحسب ضرورة إثارة مسألة الاستقلال الاستراتيجي الأوروبي بصوت عال وواضح. ما من طريقة أخرى جديرة بالثقة للدفاع عن مصالحنا وقيمنا في العالم. وحتى تعبر باريس عن جديتها في الانزعاج، تجاوز ردها البيانات وامتدت إلى سحب باريس للسفير الفرنسي في كل من أستراليا والولايات المتحدة، رداً على إلغاء أستراليا صفقة غواصات فرنسية بقيمة 31 مليار يورو واستبدالها بغواصات أمريكية تعمل بالطاقة النووية. إلى هنا ننتهي من العرض الخبري للحدث، ونبحث سوياً على دلالة هذه الاتفاقية الذي ستأتي توابعه مثل كرة الثلج وستغير من خريطة التحالفات في العالم. واختصاراً حتى لا أطيل عليكم، وضعت دلالات الاتفاقية في نقاط محددة، وهي: الدلالة الأولى: بهذا الاتفاق أعلنت الولايات المتحدة أن الصين هي عدوها الأخطر الآن، وانتقلت من مرحلة الحرب الاقتصادية إلى التجهيزات العسكرية، بل والانتقال بميدان تجهيز المعركة بالقرب من الحدود الصينية وفي المحيطين الهادئ والهندي، أي إلى ملعب الصين نفسها، وترى نفسها أنها زعيمة في هذه المنطقة وتطالب فيها بحقوق تدعي أنها كانت تملكها منذ قرون.
معنى هذا أن أعداء أمريكا المعهودين لم يعودوا أعداء على رأس القائمة، لذلك ربما ستنتهي أسطورة داعش ومن يشابهها وستصبح من التاريخ. الدلالة الثانية أن الولايات المتحدة وبريطانيا لا يرون أن حلف الناتو قادر على مواجهة الصين، وأن الدول الأوروبية سواء بعضها أو كلها لا يمكن أن يكون شريك استراتيجي يعتمد عليه في مواجهة الصين. حتى وإن أعلنت الإدارة الأمريكية عن شراكة فرنسا، فمن الواضح جدا أن هذه التصريحات من باب تطيب خاطر باريس، لأنه بمنتهى البساطة إن كانت فرنسا شريكا استراتيجيا فلماذا هي ليست الدولة الرابعة في حلف أوكس؟ الدلالة الثالثة أن الولايات المتحدة تبحث عن شركاء أقوياء وفاعلين قادرين على المواجهة، والمواجهة هنا تشمل أيضا المواجهة العسكرية، ويبدو أن هذا سيكون له تداعيات هامة في منطقتنا، إذ لو وضعنا هذا الحدث بالإضافة لعدم اهتمام الولايات المتحدة بالشريك الأوروبي في هذه المرحلة، بالإضافة لتصريحات جو بايدن بأن الولايات المتحدة لن تساند أنظمة لا تريدها شعوبها، فهذا يدل على أن ما حدث في أفغانستان مرشح أن يحدث في دول الشرق الأوسطية، على الأقل ربما يفسح المجال في بعض الدول العربية لحكام جاءوا فعلا بإرادة شعبية يمكن أن تتحالف معهم الولايات المتحدة ليكونوا سندا لها في المواجهة مع الصين. ربما يقول البعض: وهل يقصر حكام العرب الآن في تحقيق مطالب الولايات المتحدة؟ في الحقيقة طلبات الولايات المتحدة القادمة تتجاوز اعتقال وقتل هذه الأنظمة لشعوبها، وتتجاوز أيضا نهب ثروات هذه الدول، والاستراتيجية البشارية لن تجدي نفعا بعد ذلك مع الولايات المتحدة، وهي الاستراتيجية القائمة على إعطاء كل قوي ما يريد من أجل حماية كرسي الحكم. أي أنه إن كانت الولايات المتحدة تقبلها سابقا فلن تقبلها في المستقبل. فلن تقبل الولايات المتحدة أن يتواجد نفوذ صيني في مناطق النفوذ الأمريكي بكل بساطة، وكثير من الحكام الموجودين الآن بالمنطقة على أتم الاستعداد أن ينتقلوا مباشرة إلى الحلف الصيني في حالة رفع الغطاء الأمريكي عنهم. الملمح الأهم هو عدم ثقة الولايات المتحدة في الشريك الأوروبي، فاكتفت ببريطانيا وأستراليا على الرغم من أن أمريكا هي تقريبا من ينفق على حلف الناتو، إلا أنه من الواضح أنه لن ينفعها بالقدر الذي تريده في مواجهة الصين. والأهم من ذلك أن أمريكا غير راغبة في تبادل تكنولوجيا الغواصات النووية مع الأوروبيين، لذلك طلبت أن يكون كل تسليح حلف أوكس أمريكي بريطاني. في هذا الحلف بريطانيا وجدت ضالتها ولم تعد مرهونة بالعزلة الدولية، واستطاع أن يثبت جونسون للشعب البريطاني أن بريطانيا أكبر من الاتحاد الأوروبي، ووجود بريطانيا في هذا الاتحاد كان يضعفها ولا يقويها. على أي حال يبدو أن الأيام القادمة سنرى فيها الكثير من التغييرات الهامة، فبعد أفغانستان وتسليم أمريكا لطالبان مفاتيح السلطة نجد الآن حلف جديد بتحالفات جديدة، فيا ترى ما الجديد الذي سنراه في الأيام القادمة؟ لا تنسوا التعليق بآرائكم، كيف ترون المشهد الآن؟ شكرا لكم وإلى اللقاء.